اغنية مو؟ قرب لي هنا، اسمع التونات، يلا. يا ولي يا ولي يما مر علينا العصر، مر علينا العصر يا ولي يا الله قمنا وفرشنا له. يا ولي يا الله يمر علينا العصر قمنا وفرشنا له، وذب العباية ومشى والحلو ما ادري ايش قلنا له. الشوف ما بي نفع يخلد كتر وهموم، انا وزينه ومن معانا قص خبله يهدوم. وسام اكو شو اسمه؟ طوط. شعر الاغنية كيف؟ ما يصير غير شيء يعني؟ شعر الاغنية، شعر الاغنية. ما حافظ شعر والله. اغنية؟ اغنية مال شنو، عراقي يعني؟ عراقي، كردي، اجنبي، هولندي، تركماني، بكيفك. ما حافظ والله، لا شعر ولا. ماكو؟ ماكو. بيك مجال؟ والله انا بيا مجال، بس إيه؟ يعني اذا اغنية فصوتي صوت مولد مال اسكانيا، يعني ما يرهم ابد. مجيم بس خل اقول لك شعر. يلا. نور كريم شو يقول؟ ركز المايك. يقول المشكلة القلة كان وياك دار الوجه سد بابه، ترى الصحبان سلابه. هي وشكرا. احلى شعر هذا، ترى صدر وعجز، بس يعني حملا حملا علي علي قال عنه. حافظه؟ عندك شعر؟ هم بي هاي السوالف؟ لا لا. يلا. يقول تسبع المنجل خلى ركض فحطان، هو الزود لين يندل، جبت نيشان وردت على زندينا مخاف استسبع المنجل، احنا الديرة بيا شاب يموت ابو الميت يصيح بصوت، جيب القبره صاحبته وشوف شلون ما يعدل، ترى الما يعشق ببخته لو داخل حرب ويموت لو عايفته صاحبته، احنا الديرة بيها شابكه الاسباب لو داخل حرب ويموت لو عايفته صاحبته، حبوهن عشقوهن السلف متروس بالحياة، اذا غمضت عيني ويحوهن، اذا اربع مواسم صيف وبنات الديرة شط بخير شمتان يشربوهن، والله خنقنن من ترى بس اللي عشقن يغنن، ترى بس اللي عشقن يغنن. والله العظيم اعطيني عطر الغالي. زين فزت وياي، عطر مقدم من ساري لغة، تستاهل، وهذا العطر لك. شو تسوي؟ اهرب اهرب بس طوط طوط. تعال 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 يمي تعال.